السلام عليكم. كنتمنى كلشي يكون بخير. داز الزلزال، داز. كنا حنايا في المدينة، طرا الزلزال، هضروا معنا الخوت، راه وقع الزلزال، شفنا في فيسبوك داكشي، بقينا كنتواصلوا مع بنادم شنو وقع كذا، عندك خرجوا ما تبقاوش في الدار كذا. صافي واحد الوقيته بقاو الناس برا وهداك الشيء شوية تكالمات الوقت، صافي قلنا حنايا الزلزال داز. كانوا شي اضرار خفيفة، شي كاين اللي طاحوا عليها الغبرة من الدار و شي حاجة خفيفة، ما كاينش يعني الحمد لله ما كانوش ضحايا. وديك الساعة مازال ما عرفناش بانه كاين ضحايا. من عادتي انايا غير كنشعلوا الضوء على هاد المواقف، ماشي كان زعما كانت تبغي تبان بطل ولا شي لعيبة. عامي كعامي، ما حنا شيوخ، ما حنا دعاة، ما حنا انسان عامي بحال اي واحد. غير عوض ما نديرو حنا ستريمات ونبداو كنفلقوا وداك الشيء، كنشعلوا الضو بعض المرات ستوريات à travers الكتبة، حتى المقاطع كنحشمو نديروهم بزاف باش ما تخلطش مع دوك الهيلمان ديال السبان وداك الشيء. انا كنسرع في الكلام باش يكون داكشي واضح. صافي وقع هذيك المسالة، سمعنا بانه الزلزال كان قوي في هاد جوج مدن، فهمتي، ماشي بحال في كازا في المدن الاخرين كان قوي. وبانت لي واحد الصورة عجيبة، بانوا لي العيالات والرجال، بنات والرجال خارجين من واحد السبا بالبينوارات مختلطين وهاربين. يعني الهول ديال المسالة صافي ضغط على هذيك المسالة اللي كانوا فيها هما، داك السبا وداك الشيء. وحنا كنا كنعرفوا السبا شنو فيهم، وكنا الله يعفو علينا وهداك الشيء، كلشي كيعرف هذه المسالة، وحنا غير كنفيقوا بعضياتنا، كنعرفوا السبا شنو كيطرا فيها، وكنعرفوا مراكش واكادير فيها الصالحين، ولكن فيهم بزاف ديال الكباريات، فيهم بزاف ديال السبا في داك الشيء، فيهم بزاف ديال المهرجانات، فيهم الروينه، الكازينوهات، فيهم ال touristes مرون تما. يعني هادشي باين، اللي نكرو غيكون عم مشكرف مع راسو، مشكرف. اللي نكر هاد اللعيبات اللي كاينين في هاد الجوج مدن ولا في هادي كيكون مشكرف، فهمتي، ماشي طبيعي. الامور كيفاش وقعت، شفت هذيك اللعيبة من عادتي اللي كيعرفني في انستغرام وداك الشيء، مرة كنشعل الضوء على هاد المسائل، وكنطلبوا العفو للناس ديال الفن ولا هذاك الشيء، كنطلبوا ليهم العفو. ديما كنشوف شي حاجة كنبغي نشعل عليها الضوء، بحال كنسمع دنيا باطمه كتقول لك بغيت ندير الحجاب، كيعجبني الحال كنشعل عليها الضوء، رغم كلنا باقيين في المعصية كنعاونوا بعضياتنا، كنمدوا اليد لبعضياتنا، ولكن ماشي تخرج العينين. اما علاش كندير كاع هادو، ما علاش كندير كاع شوية لربي وشوية لعبدو، هذاك الشيء ما زوينش، ماشي هو اللي خص بناتنا وولادنا يعرفوه. صافي هذا هو اللي كاين. المهم كنشعلوا الضوء. قلت انا ديك المسالة، اول تصيد تصيدكم الاعلام هي كلمة عقاب، ما خرجاتش من فمي ولا كتبتها. قال عقاب من الله، ما قلتهاش، ما خرجاتش من فمي. قلب، سير دخل قلب وشوف واش كتبت عقاب من الله ولا شي حاجة، غير انني وصفت الحدة ديال الزلزال في دوك جوج مدن، ماشي وصفته، قلته، طرحته، حيت كاين دايري، هو ظاهر. استغلوا هاد اللعيبة الاعلام. عاد عرفت راسي شنو كنشكل كشخص، يلا اعتزلوا ديك اللعيبات، عاد عرفت شنو كنشكل الاعلام المغربي. دابا عاد قوى الموقف ديالنا، ودابا غتولي الدقة تغيز عاد سميتو، ما غاديش تيخلي بنادم العجاج، وما كاين غير الله. مع في السبق اللي قلتها ما كندشروش من هاد المسائل، حيت دات علينا ما كثر. هذا هو اللي كاين. اما بزاف ديال المغاربة أشهد الله الذي لا رب سواه، إلا خرجت جيت فاش وصلت للمطار، إلا بوليس يقولوا لي تثبت على الموقف ديالك، بنادم تيقول كيهدد الأمن العام وداك الشيء، بوليس كيقول لي تثبت على الموقف ديالك، الله يسهل أمرك، المخزن ديالنا ودعي معانا وداك الشيء. يعني داك الشيء ديال حنا راه نكره داعش. الفكر الداعشي كنكرهوه. وحنا في هذه المسالة هنايا باش كنحببوا، راه كتبين للشباب انه راه يمكن لك تكون ولد الوقت وهذا الدين هذا ما يتقاش، فهمتي؟ وتبغي تمشي ليه واحد الوقت غتلقاه نقي وتلقى ربي عالم على شنو في قلبك وغيسهل عليك فيه. هاد الدين هذا كتعرف بانه راه كاين سوار فيا باقي تيشلخوا في la vague، اولا كيلعبوا السكات، اولا تيديروا تويشيات ديال les jeunes وداك الشيء، ولكن يحبون دين الله. ماشي cute، ماشي اللي خرج داك الصحفي ديال دوزيم ركب على الموجه، غير طلع غير شاف story خرج دار هذيك المسالة تيشرح فيها عقاب من حتى شكون اللي قال عقاب؟ انت بعدا الحاس ديال دوزيم، ما يمكنش تهضر على هاد المسالة ديال الدين وداكشي. ما يمكنش تجي تقري واحد الانسانية، واحد خلالك دوزيم وقال لك بغيت طريق الله، وتجي انت باقي كتبكي باش يرضاو عليك دوزيم. مني قلنا عليك وانت كتبكي باش دوزيم يلقاو لك شي برنامج وكذا، تيعطيوك هذاك الشيء المسابقات والاجيال، كبرتي لنا اجيال كلشي مشكرف. ما يمكنش تجي تقرينا انت الانسانية وانت كتبوس لسليم الشيخ يديه والعرايشي يديه، ما يمكنش اصاحبي، impossible. هاد الجوج حوايج ما كيتجمعوش. اخرج تجي تقول الدين cute، انت حتى العلاقات الرضائيه قلتي لبنادم لا خصكم تدخلوا سوق راسكم، استخسرتي في بنادم حتى يقول لا على العلاقات الرضائيه. هذا ماشي الحيس، هذا ماشي الحيس، هذا ماشي باش ترضى عليك دوزيم، هذا ماشي دين cute. كتستغل العيبات مرة في الدين باش تبان راه لا راه الوسطية، لا الوسطية في الدين ماشي ديالك، وسطية عند العلماء السلف وعند الفهم ديالهم وكذا. ما غاتجيش نتايا بدوزيم ديالك تورينا حنا الدين، ما يمكنش. امينوكس اهبيل جبدني انا انت اهبيل اصاحبي، صحاب لك الرحمة الله يا ستار لايت ولا ما عرفت شنو هذاك الشيء، صحاب لك الرحمة الله يا فاش كيدوروا لك اللجنة ديال The Voice كاملين، او سيدي ربي كيبغيني. لا لا، الرحمة الله في القران، وما نرسل بالايات الا تخويفا. اما سميتو داك صوفيا طالوني ولا هذاك الشيء، صحاب لكم ندخلوا معاكم لهذا العالم. صوفيا طالوني بعد راه خصني راه زعما درتي فيديو كتسب وداك الشيء سبان خايب باش تجرح بنادم، زعما داك السبان الخايب بحال شاد عليه شي دليل، وفي الاخر ما بان الفيديو احمق ما كتسب وصافي. تشفيت انايا الرئيس ديال السبليون ما تشفاش في ضحايا الحوز، ويجي واحد اعتزل المركز السينمائي واعتزل مهرجان مراكش يجي يتشفى في ضحايا الحوز، كيجمعها المخ هادي. وانت مني بغيتي تسبني السي صوفيا طالوني، السي لاله صوفيا طالوني، مني بغيتي تسبني في مقطع قول لي غير اسيرة صوفيا طالوني، انا غنتقلق، حيت راه صوفيا طالوني ولات معيوره اصاحبي. راه الا بغيتي تقلق شي واحد كتقول ليه سيره صوفيا طالوني، ما عندي باش نرد عليك اصاحبي، ما كان ماشي نفس اللعيبة. ماشي كاين شي واحد كيفتخر بصدره مؤخره وتيقول حقوقي وكذا، والصفحات كينفخوا ليه في الباره وكتلقى فيه الخير اكثر من بنات. وقدمنا الى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. راه واخا دير الخير بنيفك، العلماء ديال الدنيا والدين كيديروا الخير وتيصليو ويقولوا يا ربي قبل لينا هذا الخير هذا. ماشي انت كتجيب بنادم تصايب ليه سنان ومخ قرون وتجيبو تقول كنتهلا في خوتي المغاربة، تاش من خير باش من فلوس باش تشكر فات الوقت، ولكن غيبقى الحق حق. وهاد الناس ديال الحوز فاش كنت انايا ممثل وكنا كنمشيو نصوروا في المناطق ديال سميتو ديال هاد الحوز وديال شيشاوه ورزازات وداك الشيء، ملي كيقلبوا عليا كنريحش مع الممثلين. انا ملي كيقلبوا عليا كيلقاوني مريح مع هاد الناس، داير دكه ديال اتاي ومريح كنهضر معاهم وداك الشيء، نجي انا نتشفى فيهم. هاد الناس ربي دار لهم تاويل الخير، فجر ليهم الانهار اللي ما كانوش، مشاو ناس ضحايا، شي كيضحي على شي، ابتلاء للمؤمنين وعقاب للمشركين وموعظة للاحياء. هاد الناس هادو دار لهم ربي تاويل الخير، ربي اللي عالم على الخير، رب الخير لا ياتي الا بالخير. كتهضروا بحال ربي زهق ليه هادشي من يديه، يعلم كل شيء. وبغانا حتى حنا نيت نتحركوا في المدينة، نمشيو نشوفوا داك المغرب المنسي، وبغى داك الموسم الشركي اللي في مولاي ابراهيم يريب ما يبقاش ليه الاثار، نوضوا عاودوا مولاي ابراهيم اخر جديد. كنظن انايا 10 دقائق في هذه المسالة باش يوضح كل شيء، ما يجيش واحد صحفي ديال دوزيمي وقرينا حنا الانسانية وباقي لحاس، ما يجيش واحد متحول يغضب رب العالمين ويجي قلنا كندير الخير وراه ربي فيا الخير اكثر، ما تجيش راقصه تبدا تستيلى علينا، تبدا تعطينا الموعظة، ما يجيش واحد نافخ شواربو يبدا يقول لك سميتو، ما يجيش قنانه ولا ما عرفت. الا بغيتي سمياتهم ولات، الا بغيتي تقلق شي واحد كتعيط ليه بسميات هادو، اجي فلان راه كيتقلق، هذا اش غتسب فيهم؟ هادو شنو غتسب؟ ما فيناش الحيس وما فيناش داكشي. اي موقف بان لا من الدولة لا من شي لعيبة بانت زوينة كذا كنأيدوها وكذا، اي حاجة ما عجباتناش كنقولوا لا ما عجباتناش، ولا نخشى في دين الله لومة لائم. وما كنحبوا المغرب وكنحبوا المغاربة، وباقي بنادم باقي تيبغيك بواحد الطريقة في شكل، باقي بنادم تيقول لك ما تسوقش سير كذا راك في ابتلاء، راه ما حصلنا هاربين بتبرعات، ما حصلنا تبتلينا في قولة حق في زمن قل فيه قول الحق، ولكن باقي الرجال الحمد لله. والله يرحم ضحايا الحوز مرة اخرى، وهذوك راه احبابنا، هذوك راه احبابنا وحباب الله. وراه كنت قلت في واحد المقطع فاش خرج ممثل دار مشهد اباحي، كنت قلت في واحد المقطع بركة علينا من هذا الشيء، حيت هو قال لنا راه غير فن هذاك والشخصية، دار مشهد اباحي ووصفه بالفن والشخصية. قلت لهم بركة علينا من هذا الشيء، راه ربي واقف مع، راه ربي حافظنا غير بالبركة ديال حفاظه القران والناس الكبار وسميتو وذوي الاحتياجات الخاصة ديال هاد البلاد المهورين اللي معاهم الحياة والابتسامة، ربي حافظنا غير بهادو. والله هاد البلاد عندنا في شي كنحس بشي plan في هاد، سبحان الله البنادم ولد البلاد كيحس بهاد اللعيبة. عمري نهز الراية ونبدا نتصور وا سبايدر مان وحنايا كنبغيو المغرب وموطيني، ها هي موطيني disque مزيان فيها، موطيني ارتبط ب، يعني انا بغيت نضحك عليك الاعلام دغيا، ما تبقاش اخويا الله يجازيك بخير. الناس اللي فهموني راه فهموني الله يسهل عليهم، الناس اللي ما فهمونيش وتقدموا مع الموجه الله يجازيك بخير اخويا الله يرضي عليك. ما تتبعش الصفحات والصحافة ديال الجدريال والقنوات اللي كيبغيو يبانوا ملائكة، ما تتبعهمش راه غيمرمدوا لك وجهك في التراب. راه انا كون لقيت فيهم الخير كون بقيت تما، راه هاد الناس كلهم جحود، راه كلهم جحود يا اخي، والله لن تجد الا الجحود. وربي سبحانه وتعالى غينصر الحق، وبقى في كلمة الحق وبقى زوين و عيش مع راسك، كتلعب شي حاجة لعبها، كدير شي حاجة عيش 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 مع راسك، وترجى رحمه الله. صافي هذا ما كان، وسمحوا لي الا طولت، وتحياتي. دابا عاد قوى الموقف بزاف، نسأل الله السلامة والعافية، الله يرحم الناس، وحبي لكم، تحياتي. لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتضغطوا على زر الجرس. شكراً.